براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليهم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتم وخذوا واحذروا واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة فآتوا الزكاة فأخلوا على سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغوا مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وإن رسوله إلا الذين عاهدوا من المسجد الحرام فاستقاموا لكم واستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يردونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة أولئك هم المعتدون. قل فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفسر الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمان من بعد عهد وطعنوا في دينهم فقاتلوا أئمة الكفر وإنهم لا أيمان لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول فهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوا إن كنتم مؤمنين. قاتلهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم يؤمنون ويذهب غيظ قلوب ويتوب الله على من يشاء والله العليم الحكيم. أما حسبتم أن تتركوا وأن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم في النار خالدون في النار هم خالدون. إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتوا الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلوا سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان من يتبلهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباءكم وأبناءكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم أموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم يؤمن إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليهم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله والمؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك فعلى من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن المشركون ونجس ولا يقربوا المسجد الحرام دعاميهم هذا وإن خفتم غيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون بدينك من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وعدوا وهم صاغرون. وقالت اليهود عزيزنا الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل فقاتلهم الله والنار يفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إله واحد لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ثم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم يأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل يصدون عن سبيل الله والذين يكنون الذهب والفضة والينفقون في سبيل الله وبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم وتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم وهذا ما كنتم لأنفسكم وذوقوا ما كنتم تكنزون.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم لا تظلموا فيه الله وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به من الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواتئوا عدة ما حرم الله يحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم الله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله أثاقلتم إلى الأرض رضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة وما متاع الحياة الدنيا بالآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذاب أليم ويستبدل قوما غيركم ولا تضروا شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول ثائب بالله إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله بذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان أرضا قريبا وسفرا وقاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة فسيحلفون بالله ولو استطعنا لخرجنا معكم ويهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك إن لما آتيت لهم حتى يتبين لكم الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لعادوا له عدة ولكن كره الله بعاصم فثبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين ولو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل ولا وقلبوا لك الأمور حتى جاء الأكوذ أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني إلا في الفتنة إذا قضوا إن جهنم لمزيحة بالكافر وإن تصبك حسنة تسوءهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا والله بريئون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنين ونحن نتربص إليكم بكم أن يصيبكم الله بعذاب عندي أو بأيدينا وتربصوا إنا معكم متربصون قل إن أنفقتم توفا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا توجبك أموال ولا أولاد إلا ما يريد الله ليذهبهم بها في الحياة الدنيا وتتذكروا أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون مال الجاء أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون ومنهم من يلمزك في الزكاة فإن أوتوا منها رضوا فإن لم يؤتوا منها إذا هم يسخطون ولو أن امرضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله ولنا إلا الله راغب إنما الصدقات لله الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم من الرقاب والغامرين في سبيل الله ومن السبيل ورزق من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون وأذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يغلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أن من يحادث الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدا فيها ذلك خزي عظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة ربهم بما في قلوبهم يستهزئون إن الله مخرج ما تحذرون ولا سألتم ليقولن إنما كنا نخوض ونعلم قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا فقد كفرتم بعد إيمانكم نعفو عنكم طائفة منكم نعذب طائفة منهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعض من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف فيقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم أن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها حسبنا الله حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلهم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا واستموا بخلاق واستمدادوا بخلاق كما استمتع الذين من قبلكم بخلاق وحزتم الذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة هم الخاسرون ألم يأت إنما الذين من قبلكم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات وتمرد بالبينات وكان الله ليظلمهم ولكن
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها مساكن طيبة من جنات من رضوان من الله أكبر ذلك والفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم بئس المصير يحلفون بالله ما قالوا لقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد الإسلام وهموا بما لم ينالوا ما نقموا إلا أن أعانهم الله ورسوله من فضله ومن تابوا فإن يتوبوا يكون خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الآخرة من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن أتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله يبخلوا به وتولوا معرضون فأعقبهم فما نفاقا في قلوبهم إلا يوم يلقونه بما خلفوا الله وما وعدوا وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المتبعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم يسخرون منهم ثقيل الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم ولا تستغفر لهم إن استغفر لهم 70 مرة قل فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا بالأرض قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليذاقوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم ويستأذنونك ليخرجوا معي أبدا ولا أن تقاتلوا معي العدو إنكم رديتم بالعقود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تسل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا فاسقون ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله يذهبهم بها في الدنيا ويترحق أنفسهم وهم كافرون وإذا أنزلت سورة من أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله قولوا التولي منهم وقالوا ذرنا نكن مع القائدين ردوا بأن يكونوا مع الخوالي وطوبي على قلوبهم لا يفقهون لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم أولئك هم الخيرات أولئك هم الفالحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقال الذين كذبوا الله ورسوله يذيب الذين كفروا منهم عذاب أليم ليس على الضعفاء وعلى الأعرض ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أحد من أحملكم عليه ولو أعينهم وتفيض من الدمع حرا حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل الذين يأتيون وهم أغنياء ويرضوا بأن يكونوا مع الخوالف وتمع الله على قلوبهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعت إليكم كلا أن تعذروا كل من لكم قد نبأنا الله من أخبار مثل الله عملكم ورسوله ثم يردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إلى أن تعرضوا عنهم وأعرضوا عنهم إنهم رجس وإنما أجسام بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم وإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله ولا رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ منكم أقرب ويتربصون بكم الدوائر علم ظاهر والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إن قربة الله يدخلهم الله في النار برحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوان ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم ومما حولكم من الأعراب منافقون من آل المدينة أردوا على النفاق لا تعلمون نحن نعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر ينخس الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة طاهرة وزكي بما وصلى عليهم من النسل وتذكرون لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله يقبل التوبة عن عبده بعد ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم
وقل اعملوا وغير الله يعلم لكم والرسول والمؤمن ويسردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئهم بما كنتم تعملون واخرون مرجون لامر الله مما يعذبهم ومما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين الله وارصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وان يخلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقسم به أبدا لمسجد أسس على التقوى من قبل يوم الأحق وأن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيان ولا تقوى من الله برضوان خير أم من أسس بنيان على شفا جرف حار فنهار به نار جهنم خالد الله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا به من ريبة في قلوبهم لا إلا أن تقطع قلوبهم الله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الذي يقاتلون في ذكر الله فيقاتل وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل يقال والقرآن من أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببايعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمنون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان بهم الذين آمنوا يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبي الله موعظة وعدها إياه لما تبين له إنه عدو لله تبرأ من إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعدهم إذا هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين تبعوا في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاث الذين خلقوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وما ضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا لله إليه ثم تاب عليهم وليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة والمنور من الأعراب يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا ينثنوا عن نفس ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نسب ولا مغضب في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة لا يقطعون واديا إلا كتب لهم يجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة لولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قوم إذ رجعوا إليهم لعلهم يذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار ويجدوا منكم غلظة وأن اعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة منهم يقول إن يكن زادوا إيمانا فأما الذين آمنوا زادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادهم رجسا وإلى رجسهم ماتوا وهم كافرون أولم يرون أنهم يفتنون من في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نذر بعضهم إلى بعض هل يراكم من آدم ثم نظروا ضرب الله قلوبهم إنهم قوم لا يفقهون لقد جاء رسول من أنفسكم عزيز عليهم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.